قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الراجل ده واللي اسمه كيم ديوك، وهو بيتمرن على حل امتحانات في وقت معين. واللي بنعرفه ان كيم بيكون عاوز يدخل الجامعة رغم انه كبير في السن، وده علشان من صغره فقير وما اتعلمش خالص. والحقيقة ان كيم الراجل التاني في عصابة مشهورة في كوريا، وبيكون لسه مش قادر يتجاوز حل الرياضة، وشايف نفسه بطيء جدا ومعلومه عاوز ياخد وقت اكبر عشان يدرس. بس هنا بيدخل عليه بقى زمايله اصلا، وشايف انه رئيس عصابة وبيصدمه بشكل كبير وبيخاف منه، وبيخلوا مساعده جونغ يروحوا يوصله. فالشخص اللي مسكوه بيروح يمسك معلمه علشان يخليه يهرب. والحقيقة ان كيم بيروح ويمسك السكينة في ايده وبيضربه على طول، وبيكون راجل عصابات كويس فعلا. فبيعدي الوقت مع اطمئنانه على المعلم بتاعه، وده بعد ما اتصدم من اللي شافه. فبيروح يتكلموا معاه عن الأكاديمية وعن الطلاب، واللي عاوز انه يكمل دراسته واكيد هيبقى معاهم اصلا. وبيروح يقرأ قدامه كلمات انجليزية، ودونغ وجونغ بيفضلوا يقرأوا كده كتير لغاية ما كان بيوقفهم علشان بيكونوا مش عارفين اي حاجة وبيقولوا اي كلام وخلاص. فبيجي له فون ان المعلم بتاعه بقى كويس خلاص، وشايف انه اكيد مش هيكمل معاه، وده بعد اللي شافه ده. وبيقرروا يمشوا ويروحوا لرئيسهم على طول. وبالفعل بيروح الرئيس والراجل الكبير ده واللي اسمه سيسونغ، وبيتكلم عن الراجل اللي طرده واللي بيكون بيتعاون معاه، وشايف انه اتصاب. وبيتكلم عن عاوز يكمل تعليمه بس شايف ان ده صعب، وفخور بالانجاز اللي عمله علشان هو بيجاهد نفسه اصلا. وحتى رئيسه بيكون مش عارف الفرق بين الدرجات هو كمان. فبيخلص وبيطلع وبيكون عاوز يكون وحيد، خصوصا انه بيحب يكون لوحده علشان يعرف يفكر. وبيروح يودعهم وبيمشي لوحده بالفعل. فبيفتكر كلام سونغ انه يستسلم عشان هو بيجادل في تعليمه وما فيش حاجه تفضل على حالها، خصوصا ان في ناس كتير بتخون الايام دي، وعاوز هو اللي يبقى رئيس العصابه الفتره دي ولازم يهتم بيها ويتخلى عن الدراسه بقى. فبيوصل وبيكون شايف ان لسه في 13 يوم على الاختبار بتاعه، بس فجأة بيشوف ان في طالب عاوز ينتحر من على الجسر ده، وبيستغرب منه وبيقرر يجري ويلحقه وانه ما يعملش ده. وبيجري على الطريق بين العربيات في محاولة لانقاذه، بس بيكون ينتحر على العربية دي، واللي بيقرر يسيب ايده بالفعل. وبيقع تحت انظار من كيم. العربية بتيجي وبتكون تدخل فيه، بس الطالب ده بيقع فوق كيم وبيحاول ينقذه، وبيتصابوا هما الاتنين على طول. والعربية لحسن الحظ مش بتخبط اي حد فيهم، بس بعد فترة فعربية بتيجي وبتخبطه على طول. بيعدي الوقت وكان في المشفى، وبيكون مش قادر يتحرك خالص في اي مكان ولا عنده قوه وماشي. وبيروح يشوف نفسه ومش عارف هو بيحلم ولا لا. والحقيقه انه بيفتكر الطالب اللي بينتحر وبيتكلم عليه لو كان هو كويس فعلا ولا لا، ومش عارف ايه اللي بيحصل له ده اصلا. فبيسمع صوت دونغ وجونغ هما بيتخانقوا مع الدكاتره، وبيفرح بيهم ومش عارف هما موجودين حتى في حلمه ولا لا. وعلشان كده بيطلع وبيتكلم مع دونغ اللي اول ما بيشوفه بيضربه على طول، وكان بيكون مش عارف هو بيعمل كده ازاي، واللي مش قادر يتنفس وشايف ان ده مش حلم ولا عارف ايه اللي حصل. بس جونغ بيقول له ان زعيمهم مات وهو بيحاول انقاذه، وطبعا ده بيصدم كيم اللي هو في جسم الطالب. بس هنا بياخده للجنازه على طول، وبيلاقي ان كيم ديوك هو اللي مات، وعاوزين انه يعتذر ليه ويشكره على انقاذه، وبيجبروه على طول. وكل ده وكيم مش عارف ايه اللي بيحصل، وبيعرفهم في انه لسه حي، فازاي عاملين جنازه ليه. وبيفضل يزعق فيهم وعاوزهم يعرفوا، بس محدش بيصدقه وبيكون هيموتوه. بس سونغ بيوقفهم وبيعرفوا ان يمشي من المكان ده وخلاص. وبالفعل كان بيمشي وبيقول انه يرجع حي تاني. ومن الواضح ان سونغ بيكون متاثر جدا على موت كيم رغم انه لسه عايش، بس روح انتقلت للطالب اللي كان ينتحر ده، واللي بنعرف ان اسمه سونغيون، وشايف انه لازم يحط روحه في جسمه من تاني. وبيدخل وبالفعل بيروح لجسم كيم اللي بيكون مات قدامه، وبيتصدم بشكل كبير. والدكتور بيعرفه في انه من بكره يدفنوه وهيتحول لرماد. وبيفضل هيون عاوز انه يرجع تاني للحياه، وبيكون حزين جدا، وبيعرفه في ان مفيش فايده في احيائه غير انه يرجع للماضي زي الافلام والدراما. وعلشان كده هيون بيمشي على طول، او اقدر اقول روح كيم. فانا بيروح تاني على الجسر وبيكون عاوز يرجع للماضي لو عمل نفس اللي حصل، وجايز ده يرجعه من تاني. وبيحدف نفسه فوق الباص ده. فبيعدي اليوم وبيروح في المشفى، والكل مستغرب انه ليه بينتحر كده. وبيقوم بيلاقي ان هو ما اتغيرش، وبيعرفوه في ان جنازه كيم خلصت، اللي هي جنازته يعني او جنازه جسمه، والاشخاص وصلوا عشان يقابلوه قبل 3 ايام بس ما كانش في وعيه. فبيعدي الوقت وبيروح عند الرماد بتاعه في قاعه الجنازات، وبيلاقي صوره مع اصحابه
واصحابه مساعدينه اللي بيودعوه عشان مش هينسوه خالص، وده بيزعله وبيمشي على طول وهو تعبان ومتجبس كده ومش عارف ده حصل له ليه. فبيروح المشفى وبيكون عاوز يعرف روح هيون دي راحت فين، وبيفتكر اللي حصل ساعتها وقت ما انقذه وبص عليه وعاوز انه يخرج من جديد علشان هو لسه شاب صغير بس ضعيف كتير على حجمه ده ومش عارف ليه محدش بيزوره خالص. وفجأة الست دي ولما بيروح حباه بتضحك عليه وبتقول ان في حاجة عنده هو وامه علشان بيضايقوها كده باستمرار، وعايزة تعرف هو اللي عمل كده ولا ده عشان يجذب انتباه الرئيس، وشايف انها اكيد مش امه واكيد من جانب الرئيس ده، وبتفضل تزعق فيه علشان زهقت منه. من هنا بيبص لها وبيكون مش طايقها حرفيا، وعلشان كده بتمشي على طول، ولما بتمشي بيكون عاوز يعرف هي بتتكلم على ايه، وشايف ان حياة هيون دي اكيد معقده. فبيعدي الوقت وكان بيروح يشوف الكتاب الخاص بهيون وبيقرا الكلام اللي كاتبه واللي بيقول ان ليهون غجايمان بيعمل ده فيه وانه بيكره المدرسه وعاوز يخلص من حياته ويختفي. وبيعرف وقتها انه بيعاني من التنمر وبيشوف كل مذكراته واللي كان هون غجايمان بيخليه يسرق مشروبات ومجوهرات، ولما ما عادش في حاجه عشان يسرقها بدا يضرب فيه بشكل كبير. واما بقى في الثانوي كان مفكر ان كل حاجه خلصت، بس كان فرح ان تشو سكيونغ في صفه وده الطالب الكويس والمتفوق اللي كان عاوز يبقى صاحبه. بس اونغ جايمين كان متابعه ورافض انه يتقرب من اي حد وبقى منبوذ من كل المدرسه، وبيروح يمارسوا عليه تنمر بشكل كبير وعاوز ان اونغ يسيبه في حاله وينسحب ويموت ويختفي خالص. وده بيعصب كيم وبيقول ان فيهم حاليا سبب وجوده في الجسم ده وهو ان يروح ويصحح حياه هيون ويضرب الاشخاص المتنمرين دول، وبيقرر يعمل ده بالفعل. فبيعدي اليوم وبيروح البيت الخاص بيه واللي بيكون بيت فخم كتير والخادمه دي بتروح تهتم بيه وشايف انها مش امه واكيد دي الخادمه، وبتعرفوا انها اللي عرفت الست مكانه ولازم يسمع كلامها بدل ما تهاجم امه من تاني واللي بتكون سكرانه. وبيكون صوره عن حياته اللي موجوده وبتروح تحط له الطعام القليل ده بس بيزعق فيها علشان عاوز يكون قوي وبيروح ياكل طعام كتير، وشايفه في نستعد شهيته من الحادث وبتتكلم مع امه ومساعدته اللي عايزاه تكون مدمنه علشان لو ماتت فهو يبقى الوريث للرئيس اوكل البناء، واللي بيلاقي ان ده افضل 3 شركات للبناء في كوريا. وبتكون الخادمه دي عارفه كل حاجه علشان السائق بيراقب امه لفتره كبيره وبيروح يمشي وبيشكر على الطعام وبتستغرب ان شهيته وطريقه كلامه اتغيرت بالشكل الكبير ده. فبيروح اوضته وبيقول ان متوفر له كل حاجه من بيت ومال، وبيروح بيقرر ان يحلق شعره رغم انها مش عايزاه يعمل ده علشان ده يكون غريب على كل اللي حوالين منه، وعلشان كده بيقرر ان يحلق حلقه رياضيه. وبالفعل ده اللي بيحصل وبيكون شكله اتغير كليا وبيكون مش طايق من اللبس بتاعته اللي ماسك عليه دي وعاوز يبان اكنه طالب فعلا، وبيروح يختار كل حاجه وبيفتكر الطلاب كانوا ازاي وقت ما شافهم وبيختار كل حاجه علشان يبان انه صغير زي باقي الطلاب مش رجل عصابه كبير كده. فبيروح يفكر هيشتري كتب ايه بما ان كلهم شبه بعض، وفجاه بيخبط في الطالب ده واللي بيتاسف ليه، بس الطالب ده بيكون هو تشو سكيونغ اللي بيتصدم منه وبيروح يقرا له كتب تانية مختلفه جدا، وعلشان كده بيشكره وبيفضل يديه نصايح، وعلشان كده بيعرض انه يكون معاه بما ان ناقصه مهارات كتيره في الرياضه، وبيروح يختار له كتب كتيره عشان يدرس فيها وبيقرر يساعده. وبالفعل بيروح معاه بس بيكون مستغرب من طريقه كلامه اللي زي طريقه كلام الاشخاص الكبار كده، وبيبدا يعرف انه المفروض ما يتكلمش كده مع شخص زيه. فيوم بينكر انه مش عارفه اصلا وما يعرفش ان ده هو سكيونغ اللي كان عاوز يكلمه، وشايف ان في فرق عمر بينهم هما الاثنين، وبيروح يوقف تاكسي وبيشكره وعاوز يسمع كلام امه ويدرس بشكل كويس وبيمشي. وكل ده بيخلي سكيونغ مستغرب علشان كان مفكر ان هو هيون وبيقتنع ان شخص تاني خلاص، وفجاه بيتصدم لما ابوه بيراسله. فهنا هيون بيكون ماشي في التاكسي ومش عارف هو ليه انتقل لجسم طالب وشايف ان الموضوع يكون صعب عليه، فبيروح عند العصابه بيتابعهم وهو حزين بشكل كبير وشايف انهم هينقلوا من المكان وبيقرر يمشي. فبيعدي الوقت وبيروح المشفى يفك الجبس اللي على رجله ده علشان يقدر يعيش حياته من تاني، وبالفعل بيروح يمارس الرياضه بصوره طبيعيه وبياكل كتير وحياته بتتغير كليا، وبيكون بقى بيروح الجيم كمان علشان يبقى عنده كل حاجه هو محتاجها، وكمان بقى بيهتم بمذاكرته. ويجي اليوم اللي يروح فيه المدرسه وبيستعد ليها ومستغرب من نفسه، فبيروح مع السائق بتاعه وبيقرر انه يروح وينزله قدام المدرسه، وده على عكس طبيعته. فبيروح ينزل وهو متوتر عشان ما راحش مدرسه من زمان، وبيروح يعتذر للشخص اللي ماسك البوابه عن نسيان وبطاقه تعريفه، وبيدخل وسط ذهول باقي الطلاب وخصوصا المتنمر هونغ. فبيدخل الفصل بحماس قوي وبيلاقي كل ما اداهوش اي اهتمام ومش عارف يقعد فين،
وعلشان كده بيروح للبنات دول عشان عاوز يقعد، وبيستغربوا منه كتير، وبيروح يتأمل في المكان وبيحسد الطلاب على اماكنهم، وباقي البنات شايفين في انه مز جدا بس حاسين انهم شافوه قبل كده. ومن هنا المعلمه بتدخل وكلهم بيقعدوا في المكان، وتشو سوكيونغ بيجي وبيستغرب ان يون موجود وان ده اللي قابله فعلا، وبيفضل مركز معاه جدا. ومن هنا المعلمه بتنادي اسمه، ولما بيعرفوا ان هو ده هيون بيستغربوا علشان المدرسه كلها كانت بتتنمر عليه، والكل شايف ان الفصل اللي هيبقى موجود فيه ونغ ويون هيكون مليان بالمشاكل، وان سوكيونغ هو اللي هيكون رئيس الفصل. ومن هنا ونغ جايمان بيقوم وبيروح لهيون على طول وبيحاول يتجادل معاه علشان كان بيتجاهله في الاجازه. ومن هنا هيون او اقدر اقول كيم بيعرفوا انه كان مشتاق عشان يقابله، وبيتحداه تحت انظار الكل، والحال انهم بياخدوه عشان يتنمروا عليه وشايفين في انه متغير وفي حاجه في عقله، فبيعرفهم في انه بقى مجنون فعلا علشان هو كان هينتحر بسببه وبسبب التنمر الكبير بتاعهم ده، وشايف انه قاتل، وعلشان كده ونغي بيتضايق عليه وهيون عاوزهم يهاجموه، وبالفعل بيضرب اول واحد بس بيجي يرمي الاجل ده مش بيعرف وبيقع فوقه، وشايف ان جسمه لسه ضعيف، وعلشان كده ونغي بيروح يتريق عليه وعاوز يتوسل لهم زي ما كان بيعمل زمان، وبيستعد انه يضربه وبيحاول يفك نفسه، بس ونغي بيضربه وشايف انه بطيء جدا وبيكون مش عاجبه الجسم ده خالص وبيغمى عليه. وبكده قدام كيم ديوك شغل تاني خالص، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى كيم هيقدر يخلي هيون كويس ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين علشان تتابعوا كل الاجزاء. سلام.